قد سمعنا عنك من روح، ولكن أحب أن أسمع عنك منك يا حجاج، فبماذا تصف نفسك؟ يا مولاي، إني رجل لجوج لدود حسود حقود. أنا ابن جلا وطلاع الثنايا، متى أضع العمامة تعرفوني. يا أهل الكوفة، إني والله لأحمل الشر بحمله وأجزيه بمثله، وإني أرى أبصارا طامحة وأعناقا متطاولة، وإني أرى رؤوسا قد عينعت وحان قطافها، وإني لصاحبها. كان الحجاج بن يوسف الثقفي ظلوما جبارا سفاكا للدماء. بعد حصاره لمكة المكرمة ورمي الكعبة بالمنجنيق وقتله لعبد الله بن الزبير وفصل رأسه عن جسده وصلبه على عقبة المدينة، أرسل في طلب أمه أسماء بنت أبي بكر لتأتي إليه، فرفضت أن تأتي إليه وكان عمرها 91 عاما. من هي أسماء التي رفضت أن تأتي إلى الحجاج؟ هي ابنة الصديق وزوج حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم الزبير بن العوام وأم عبد الله بن الزبير، هي ذات النطاقين. فأعاد عليها الرسالة وأرسل قائدا على لسانه وقال: والله لتأتيني أو لأبعثن إليك من يسحبك ويجرك بقرونك، يقصد ضفائر شعرها. فامتنعت أن تأتي إليه، وأقسمت وقالت: والله لا آتيك حتى تبعث إلي من يسحبني بقروني وبضفائر شعري. فلما علم الحجاج بذلك انطلق وذهب إلى أسماء رضي الله عنها يتبختر، حتى دخل عليها فقال لها: كيف رأيتني؟ أي كيف وجدتني صنعت بعدو الله، يقصد ابنها عبد الله بن الزبير. قالت أسماء رضي الله عنها: رأيتك أفسدت عليه دنياه وأفسد عليك آخرتك. ثم قالت: بلغني أنك تقول لولدي عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما تحقيرا له في حياته أو بعد مماته: يا ابن ذات النطاقين. والنطاق هو ما تشد به المرأة وسطها عند معاناة الأشغال لترفع به ثوبها. أراد الحجاج بقوله ذات النطاقين تعريضا بإهانتها بالخدمة، لأن التي تنتطق أي تتحزم إنما هي الخادم لتقوى على الخدمة، ولذلك أجابته بقولها: أنا والله ذات النطاقين، أما أحدهما فكنت أرفع به طعام رسول الله صلى الله عليه وسلم وطعام أبي بكر من الدواب، وأما النصف الآخر فنطاق المرأة التي لا تستغني عنه لخدمتها المتعارف في بيتها الممدوحة في حقها. فقال: إن ابنك ألحد في هذا البيت، يقصد أنه أفسد في البيت الحرام، وأن الله عز وجل أذاقه من عذاب أليم وفعل به ما فعل. فقال: كذبت، كان برا بالوالدين صواما قواما، ولقد أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سيخرج من ثقيف كذاب ومبير، فأما الكذاب فقد رأيناه، تعني المختار الثقفي، وأما المبير فأنت، أي مهلك ومسرف في إهلاك الناس والإفساد. ثم قام الحجاج من عندها ولم يرد على كلامها وسكت عنها. رضي الله عن أسماء بنت أبي بكر